السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدون الكرام، أرجو أن تكونوا جميعا بخير وعافية. اسمي سيد طه، وأنا طالب في دار العلوم المعارف كركلة أدبي. حاليا أنا قائم على رأس أرض دار العلوم المعارف، حيث تجري الاستعدادات للاستماع على قدم وساق. تعالوا نلتقي مع الطلاب ونتحدث معهم على الاستماع، ونحاول أن نتعرف على التفاصيل بشكل أوسع. تعال شيخ. قول أنا شيخ. تعال. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسمك الكريم شيخ؟ اسمي زيد أحمد خان. من أين أنت؟ أنا من قرية متنكوبا بمنطقة ينأربرا في مديرية تشكمغلو. ماذا تفعل في هذه المدرسة؟ أنا متعلم في هذه المدرسة وأتعلم في الصف الخامس. ما شاء الله. أريد أن أسألك شيخ. اسألني. أخبرني من فضلك، متى ينعقد هذا الاجتماع؟ وأين ينعقد؟ وكيف يسهل الوصول بالسهولة؟ الحمد لله، هذا الاجتماع العظيم سوف ينعقد يوم الجمعة ويوم السبت، الموافق هو 13 والرابع عشر من شهر ديسمبر في سنة 24 والفين للميلاد، في الساحة الواسعة التابعة لدار العلوم المعارف بمنطقة كركلة في مديرية أدبي. دار العلوم المعارف معروفة بخدماتها العلمية والدينية، ويديرها فضيلة الشيخ السيد المفتي عبد الرحمن القاسمي حفظه الله ورعاه. يقع مكان الاجتماع على جانب الشارع الرئيسي، مما يسهل على المشاركين الوصول إليه دون عناء. جزاكم الله. تعال شيخ، وبعد ذلك تعال. أنا شيخ يا صديقي. تعال صديقي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اسمك الكريم شيخ؟ اسمي محمد سؤال. أريد أن أسألك. نعم تفضل. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. ما هو الاجتماع؟ وما فوائده وأهمية؟ وما الموضوع الذي سيتم التحدث عنه؟ هل تقدر على التبيين بالتفصيل؟ الاستماع للتبليغ هو اجتماع ديني كبير يهدف إلى تذكير الناس بتعاليم الإسلام وتوفير التربية الروحية ونشر الدعوة إلى الخير. في الاجتماع يدعى المشاركون إلى اتباع نمط حياة إسلامية وقفا لضوء القرآن والسنة. يركز الاجتماع بشكل أساسي. يركز الاجتماع بشكل أساسي وهدفه الوحيد في الاجتماع هو الإصلاح الديني والتربية الروحية. يلعب دورا هاما في تقريب الناس وتحفيزهم على فعل الخير. يساهم في تحقيق الوحدة والمحية والأخوة بين أمة الإسلام. وفي ختام الاجتماع تقام دعاء جماعية كبيرة يدعى فيها للمسلمين بالهداية وإصلاح الأمة والتربية الروحية بالدعاء إلى الله تبارك وتعالى. جزاكم الله شيخ. وإياكم. شيخ تعال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ الحمد لله. أريد أن أسألك شيء. ماذا تريد أن تقول للمسلمين؟ هل لديك طلب للأمة الإسلامية؟ أبتغي أن أقول للمسلمين جميعا: تعالوا إلى سبيل الهداية وهلموا إلى هذا الاجتماع المبارك لتجدوا إيمانكم وتزيدوا علمكم بالدين وتسيروا على طريق الخير. إنه ضد الاقتراب من الله وإصلاح القلوب وتهذيب الحياة وفقا لمبادئ الإسلام. ستكون لكم فرصة للاستماع إلى خطبات العلماء المشهورين سيقدمونها في ضوء القرآن والسنة إن شاء الله تبارك وتعالى. جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. ما شاء الله. تهلل وجهي بشرا بعد المعرفة.
هذه الأخبارات أطلب من أي ركض من الري هلل وجهي بشون بعد الوصول بهذه الأخبارات. أطلب من الجميع أن يبذلوا جهودهم ليحضروا في هذه الاستماع بأعداد كبيرة ويحسنوا حياتهم.